يلاه ساليت الخدمه. تفكرت الفيديو اللي قلت للدراري غادي نصيفط لهم في الانستغرام. ما عرفتش واش غادي يقد في الانستغرام ولا لا، حيت غيكون طويل. وشوف واخا يجيك الفيديو طويل، بعدا مبارك عواشركم، الله يدخل عليكم هذا العيد بالصحة والسلامه. واخا ما كاينش الحولي لكن هانيه ماشي مشكل. ندير لهم كيسولوني بزاف ديال الدراري و les messages privés بزاف على كيفاش عافاك نبدا livraison، راه عندي موطور كيفاش نبدا، كيفاش نجيب ال client، عافاك فين شريتي ال box، هاد ال box ديالك، كيفاش ندير هادي. المهم واخا الفيديو غيكون طويل شوية ولكن راه تستافد فيه بزاف، حيت هاد المعلومات اللي غنعطيك انا براسي ما عطاهم ليا حتى واحد، فهمتي، وغنعطيهم لك من خلال التجربة ديالي الشخصية، فهمتي. غنلخص لك كلشي ونعطيه لك واجد. المهم غير اسمع الفيديو مزيان حتى الاخر راه غتستافد مزيان والله. اول حاجة فاش تبغي دير livraison خص يكون عندك موطور، ياك هذه حاجة باينة، بغيتي تقوليها وصافي. خص يكون عندك موطور. ثاني حاجة خصك يكون عندك واحد الهدف دايرو، فهمتي، بحال تكون عندك شي هدف. مثلا بغيتي تخلص شي حاجة، بغيتي تجمع دوز الصيف ديالك، بغيتي تكون عندك شي حاجة، حيت الا كنتي كتجمع فلوس livraison وكتخسرهم في قهوة فهادي كيمشيو لك بحال ما كدير والو في النهار ديالك، فهمتي. دير شي هدف ديالك مزيان وخدم عليه، وشوية بشوية غادي توصل ليه، غادي تستافد منه وتوصل ليه. بحال انا مثلا الهدف ديالي، انا خلصت واحد العامين ديال القراية، بقى لي العام الجاي ان شاء الله. امتى فكرت في ال livraison فهكا انا ماشي والديا ودارنا وداكشي هما هادوك، ما خصنا حتى شي حاجة الحمد لله. ولكن شخصيتي انا ما كنقدرش نقول لمالين دارنا عافاك عطيني فلوس نمشي ندير هادي، عافاك خلص عليا مدرسه، بغيت مثلا نخرج مع صحاباتي عافاك عطيني فلوس باش نخرج، عافاك. انا ما عنديش مع هاد، فهمتي. كاين اللي عنده عادي، ولكن انا ما كنبغيش نكلف على والديا شي حاجة. وصلتي لواحد l'âge خصك تكون مسؤول على راسك. المهم انا بالنسبة ليا كاين ناس اخرين ما عندهمش مشكل. انا عندي 3 سنين ديال القراية، ساليت عامين ديالي في الخلاص، بقى لي العام الثالث. تقطع لي واحد الرزق كنت كنخلص به وداكشي، ويت دورتها في راسي بانت لي livraison، بديت هكاك، ما فكرتش ولا قلت كيفاش غندير، وبديت دخلت عليها نيشان كما تيقولوا، وربي كيسهل. قلت لك الا درتي هدف ديالك حتى انت كتبدا تجمع وتزير راسك وتقاتل وربي كيسهل عليك، فهمتي. المهم هذه هي الحاجة الثانية، يكون عندك هدف ديالك باش تحققو. livraison عاوتاني كتعلمك انك ما تخسرش الفلوس بزاف. الا كنتي انسان ما كتقدرش تجمع الفلوس، كتطلق يديك مطلوقه كما تيقولوا، هي تتعلمك تعرف بحق الفلوس اللي عندك، فهمتي. بحال دابا غير 20 درهم ولا 25 درهم راه كتضرب عليها تماره باش تمشي توصلها، باش تديك ال trajet وداكشي، كتدورها في راسك كتقول راه بصح راه ساويه هاد 20 درهم راه ساويه، فهمتي. الانسان اللي ما عندوش مع الجميع ديال الفلوس وداكشي راه مزيانه ليه livraison، كيتعلم مزيان انه يجمع شوية راسو، فهمتي، ويخلص بزاف د الحوايج. الحاجة الثالثة اللي غنقول لكم، الحاجة الثالثة في الموتور خصك بعدا قبل ما تبدا تشري واحد support هاد الموتور بحال هادي اللي حاطه فيها التليفون انايا ديالي، واحد ال support ضروري تشريها. كتحط فيها التليفون. شريتها واقيلا ب 120 درهم، ممكن وحده رخيصة كاين دايرة 80 درهم ديال الالومنيوم، ولكن عيانه كيبقى يتزعزع فيها التليفون. هادي شريتها ب 120 درهم واقيلا لا بقيت عاقلة. كتزير مزيان، كل واحد فين كيديرها، انا درتها على الجناب، كاين اللي كيديرها الوسط على حساب شي واحد ما يديش لك التليفون. المهم هادي خصها تكون عندك، خص يكون عندك هاد البلوتوث هذا اللي هنا. الا كنتي كدير لي زيات مزيان، ولكن هذا مزيان، كتجيك شي appel هنا كدوزها، كتعفط عليها، كتسمع، كتهضر فيه عادي، فهمتي. وهاد ال support مزيانه عاوتاني حتى ال GPS، كتبع ال GPS بعد ما تبقاش هاد التليفون كديرو هنايا في الموتور، ياك. انا كنعطيكم داكشي en détail. الحاجة الثالثة ال box. شحال من واحد كيسولني على هاد ال box فين خديته، واش هاد الشركة دخلت المغرب، واش ما دخلت حتى شي شركة ما دخلت المغرب، مازال هادي الشركة مازال ما دخلتش. فاش كنت غنبدا livraison ما كانوش عندي فلوس باش نشري box، ياك. ال box الا بغيتي تكومونديها ولا تصايبها عند دوك اللي كيصايبوا ال box كيبيعوها لك ب 450 درهم simple بوحدها، ما فيها لا لوغو ديالك لا والو. بغيتي تزيد اللوغو وقيلا كيزيدوا واش 180 درهم ولا ما عرفت 200 درهم كيتزاد على بغيتي دير اللوغو، بغيتي تزيد اللوغو ديالك. ما بغيتيش كتاخدها. غاليه، وكيكون بنادم مسكين يلاه بدا، ما عندوش باش ما عنده والو، فهمتي؟ بحال اللي انا بديت ب0 دينار، ما عندي والو في جيبي باش نشري بوكسه بداك الثمن ونتسنى حتى تجي. ما سولت انا واحد الدري، قلت ليه عافاك فين نقدر ناخذها؟ قال لي بقيت تجيبي دوره في سيدي يوسف راه تقدري تلقايهم. مشيت النهار الثاني، سبحان الله يسر الله، لقيت هادي وحده بالليموني. قال لي مولاهم يلاه جبتهم هاد الصباح، من يلاه وصلوني هاد الصباح وباقيين جداد، وسخر فيها الله وخديتها ب 350 درهم. انا ما كندير اشهار حتى شي شركة وداكشي، زعما هادوك اللي كيبيعوا les box وهذا. انا براسي جاتني غاليه، والثمن اللي قلت لكم بلا livraison، يعني الا بغيتي livraison تحسب لك ب 500 درهم وغير simple، ما فيها لا لوغو لا والو، يعني قاصحة شوية على شي واحد يلاه بدا. انا خديت هذه، لقيتها مزيانه، بديت بها وصافي، وانا باقي غادية بها مزيان. شحال من واحد كيقول لي انت كديري لهم اشهار فابور. انا خويا كنديرها اللي مسلكاني، كندير الاشهار حتى واحد. يعني ال box حاول تاخذها بشي بلاصة رخيصه، غتقدر تلقاهم في سيدي يوسف، راه تيكونوا دوك صحاب محلات مرة مرة كيجيبوا داكشي ديال برا، تقدر تلقاها رخيصه، فهمتي؟ هادو هما هادشي اللي خصك. بالنسبة اللي كيقول لي كتهزي هادي على كتافك، راه كاين اللي كيلصقها هنا، كيشري ديك السيوره ديال دوك الخيوطه ديال الموتور اللي كيتباعوا كيكونوا élastique، كاين اللي كيلصقهم. انا خصك تقب واحد اللعيبة هنا باش تلصقهم فيها، ولكن انا ما شريتهم ولكن ما كنستعملهمش حيت ما كنقدرش نخلي البوكسه في الموتور، فهمتي؟ واخا كنبغي كنديبلاصا، كندخل مثلا لسوق الحد، ما يمكنش نخلي البوكسه انا لاصقه في الموتور. déjà داو ليا هاد ال bâche، واحد ال bâche بحال هذا داو ليا، خليته في الموتور داوه. يمكنش انا نخلي البوكسه، فهمتي؟ الا فيكسيتها يعني خصني نمشي ونخليها. داكشي علاش كنحطها فوق كتافي وما كنهزهاش، راه كتبقى الثقل ديالها كتحط على الموتور ماشي عليا، فهمتي؟ خصك bâche الموتور على ود البرد بحال هذا هو. واخا كيبان لكم هادشي زعما عادي، ولكن راه بزاف الدراري ما عارفينش. الا عندك صانيه بحال هذا، خذ هذا ال bâche اللي مربع، ها هو تيكون مربع، ما تاخذش هذاك ديال الفراشة. داك ديال الفراشة راه كيدرق على السينيالات، ما تيبقاوش يبانو ديال الموتور. درتي ال signal على اليمين ولا على اليسار كيبان غير ديال اللور، ديال القدام لا، ياك؟ هاد ال bâche شريتو حتى هو ب 100 درهم تقريبا، 90 درهم تقدر تشري ولا رخص كاع 80. الحاجة الرابعة سيدي، غندخلوا لهادوك كيفاش دير ال client، كيفاش دير هادي، كيفاش تبدا. باش تبدا بعدا خصك راس المال، ياك؟ ضروري يكون في جيبك شي حاجة ولا تشد تسلف شي حاجة خذها. انا فاش جاتني commande الاولى ما عندي حتى درهم، ما عرفت حتى كيفاش، واش كتخلص commande قبل، واش بعد، واش كيصيفطوا لك في ال compte ديال في ال CIH مثلا اللي عندك شي compte، ما عارفه والو. السيدة اللي غنكوموندي عندها قالت لي راه les livreurs اللي كيتعاملوا معايا راه كيخلصوا la commande قبل. ما عنديش باش نخلص ال commande. ماما مسكينه قلت لها عافاك عطيني باش نخلص ال commande، غنجيبها دابا، نجيب فلوسها ونعطيها لك، يبقاو لي فلوس livraison. وبقيت والله الا 20 درهم باش درت ديك livraison. بديت بديك 20 درهم خبيتها، جات 20 درهم اخرى، جات وحده اخرى، وانت كتبقى حتى كدير راس المال ديالك، فهمتي؟ بالنسبة لكيفاش تجيب ال client، انا صراحة فاش بديت شريت هاد البوكسه، تصورت مع الموتور، حطيتها في واحد ال groupe، قلت لهم ودي انا راه كندير livraison في اكادير، بنت، وكنتعامل غير مع البنات. وفعلا انا كنتعامل مع البنات بزاف. الدراري الا كان شي commande باينة بزاف كيقول لك جيب لي عافاك شي حاجة هكا، المهم شي حاجة باينه، ولكن بزاف كنتعامل مع البنات، وهذا avantage ليا في الخدمة ديالي و avantage حتى للبنات، حيت كيلقاو مشكل، ماشي كلشي ولكن اغلبية البنات. انا نيت فاش كنت كنكوموندي شي حاجة كيجيك ال livreur حدا الدار، كتحشم تخرج، فهمتي؟ كلشي كيرد لك البال، الجيران وداكشي، كتحشم تخرج، واخا هو راه باين livreur، ولكن كتجي شوية ناقصه، خصك تلبس، خصك هادي وتخرج عنده وكتعنكش. الا كانت بنت كتجيب لك الحاجات اللي عند الدار، تقدر تطلع عندها. شي بنت كدير الفولار تقدر تطلع لك من سميتو تقول لك دخلها ليها حدا الباب، فهمتي؟ كيكون شوية واحد l'avantage احسن من الا كان livreur. ولكن عاوتاني livreur، تحية لكم كاملين، انا ما كنقصو من حتى شي واحد. شنو هي؟ علاش كنا كنهضروا؟ ال client. قلت لك انا بوستيت هذاك الشيء، حطيته، جاتني commande وحده. راه في الاول كخصك تصبر، كتجي commande وحده في سيمانه كاع ولا 5 ايام على حساب. ال social media تيعاون بزاف، باش ما نكذبش عليكم. الا عندك انستغرام ولا فيسبوك وعندك فيه غير صحابك ولا الناس اللي قراو معاك وداكشي، هذيك البوكسه ديالك تصور بها، قول لهم انا راه وليت كندير livraison. ويوليو حتى صحابك تيعيطوا عليك، تيعرفوك، فهمتي؟ يقدر بنادم يبارطاجيك، وكتبدا شوية بشوية تعرف. كيبغي يسهل شي حاجة كاع يسهلها، خصك دير النيه، توكل على الله وتوضا. الا كتوضا وكتخرج، الله يستر، الا وقعت لك شي حاجة بعدا راه كتكون مصلي صلاتكم وضي بعدا. هادي راه شي مهم والله، واخا كيبان لك بعيد على livraison ولكن راه مهم، حاجة مهمة بزاف. Les commandes، كيسولوني على les commandes، واش كنخلصوا la commande قبل واش بعد. livreur تيخلص commande قبل، فهمتي؟ المهم ملي غتعاملوا مع الناس راه بكثرة المعاملة غتعرف شكون اللي غتثق فيه وشكون اللي ما غتثقش فيه، فهمتي؟ La commande كتخلص قبل، حيت الا تخلصها من بعد غيخصك تضرب الطريق على جوج المرات، فهمتي؟ خديتي la commande، مشيتي توصلها، عطاك هذاك الفلوس، خصك تجيبها لك مولات اللي عطاتك la commande، عاد طلع انت لداركم، يعني غدير واحد ال trajet كبير ما تربح فيه والو. داكشي علاش كنخلصوا la commande في الاول. ملي كتمشي عند ال client تيعطيك فلوس la commande وفلوس livraison ديالك وكتمشي لداركم نيشان، فهمتي؟ شنو باقي الاسئلة اللي كيجوني؟ المهم داك راس المال خصكم في الاول واحد شوية باش تشري السيبورا، ال bâche، هاد البوكسه. حاول تشري في بلاصة ديال الجملة باش تجيك رخيصه. واحد شوية راس المال في الاول باش تخلص ديك la commande اللي كتجيك، فهمتي؟ وداكشي اللي كتربح خبيه حتى دير به واحد راس المال، ماشي راس واحد 500 درهم تكون عندك في جيبك ولا 400 درهم كاع تكون عندك، راه مزيانه قضية ليك غرض. بعدا شكرا بزاف على les messages اللي كيوصلوني في الانستغرام ديال ال courage وديال بنادم كيكوراجيك. الدراري مساكن كاين اللي كيصوني لك تيقول لك غا بغيت نقول لك الله يسهل عليك، البنات حتى هما. وكاينين شي دراري بين قوسين مسمومين، انا ما عمرني شفت شي دراري مسمومين حتى شفتهم في الانستغرام وكيقلالين بزاف. واحد قال لي اختي هكا لاصقين فينا فيما مشينا، يا ربي السلامه، تابعينا tout. Privé مصيفط ليا مسكين message خسر عليه يديه clavier وكاتب، خسرت عليه انا واحد ال bloc ساهله ماله ومشى فحالو. واحد قال لي اختي واش ما كتعياش كل مرة كتصوري في les commandes، واش اختي ما كتسالايش؟ قلت لي انا كتبت درت لي علامة استفهام. قال لي كيما سمعتي، السيد باغي يدابز كاع، هو باغي يتقاتل في التليفون مسكين. شوف، انا كنتمناو الخير لكلشي، اللي مسموم الله يطليه بالسم ديالو، ابقى تما مسموم. انا كنتقاتل مع راسي وكنصور. الا قبطت النعناع دخلتها لدارنا راه ما بحالي حتى شي واحد، راه بعدا درت شي حاجه. اي واحد تق في الله ربي كيسهل عليه. نصيحة من عندي اقسم بالله، شي توكل على الله وتكون النية ديالك زوينة وباغي تقاتل، وحق الله الا ربي كيسهل عليك. وسير ودي الله يسهل عليكم في هاد العواشر هادي الدراري وبنات، وعيني غرغروا ليا، الله يسهل على الجميع. وشي دراري كيكومونطيو ليا، كيصيفطوا ليا privé، الله يسهل عليكم. شحال من واحد صيفط ليا كيكوراجيني، الدريات بنات، الله يسهل عليكم كاملين. شكرا بزاف على les messages ديالكم. وكاينين شي دراري مسمومين، ما عمرني شفت شي دري مسموم، شي ربعه الدراري ولا خمسه. اختي برزطي لينا راسنا كل مرة فيما مشيتي كنلقاوك. واختي وحق الله العظيم message كيجوني بحال هكا كنموت بالضحك. اختي تفو، فيما مشينا تابعينا في ال domaine ديالنا، تبعتونا حتى في livraison. واحد قال لي اختي واش ما كتعياش كل مرة كتصوري في les commandes، واش اختي ما كتسالايش؟ قلت لي انا كتبت درت لي علامة استفهام. قال لي كيما سمعتي، السيد باغي يدابز كاع، هو باغي يتقاتل في التليفون مسكين. شوف، انا كنتمناو الخير لكلشي ويا ربي تسهلها على كلشي. واللي مسكين حاسد داك الحسد وداك الشيء راه لا علاقة معاه، غيوصلك لتا بلاصة والله. الانسان يبغي الخير لخوه المسلم، يعطيه شي معلومة غيستافد منها يعطيها. اي واحد مسكين راه بغى يخدم وبغى مسكين يتحرك وداك الشيء، وشحال من حاجة كتكون غير في الطريق، كتكون غير ربي يدوزك منها حتى كتصدق هي الرزق ديالك، فهمتي؟ شحال من حاجة كتبدا غير بالضحك غير بهذا حتى كتصدق ربي يقدر ييسر لك فيها على قرايتك ولا على ديبلوم خديتيه ولا. المهم حنا كنستافدوا في كاع الاحوال. الله يسهل عليكم، عواشركم مبروكه، تهلاو في راسكم، تحياتي.